أمي يا نظر عيني ترى. يقول لي 10 سنوات 16 سنة كل 10 أيام أمي تمشي اللي بطني بيدها. الله يكرمكم. هذا الداعي عبد الله بن نعمة. عبد الله تزوج قبل سنة وأقل أو أكثر ببسيط، بيني وبينه اتصالات. قلت عبد الله معليش تزوجت وانت تعبان؟ قال تزوجت بر في أمي. أمي لمتى تشيني وتقلبني؟ مشلول شل الكامل وهو داعي إلى الله. نحسب والله حسيب ولا نزكي على الله أحد. شوفوا الأم وش تسوي وحنا وش نجازيهم. نجازيهم بأف، ليتها أف. ربي نهانا عن أف. جمل مفيدة نقول. أحد الأقارب عقيد في دارة مكافحة المخدرات في جدة، يقول جاءت قضية في بحرة فطلبوا لابد حضور عضو من مكافحة المخدرات لأن في شاب متوفي محروق. هذا الشاب دخل على بيتهم، شافت أمه فقالت يا ولدي أنت لين متى على هذا الحال؟ أثرت فيها الكلمة. دخل سكب على نفسه بنزين، مولع بنفسه نار، انتحر. دخلت عليه أمه شافته مولع نار. إيش سوت؟ دقت على الهلال الأحمر، دقت على الدفاع المدني، أول الجيران صارخت. والله ضمته، والله ضمته مولع نار. ولسان حاله يقول نموت مع بعضنا أو نعيش مع بعضنا. الولد مات في الحال. الأم استأصلوا لها جميع الواجهة، كانت فيها حروق من الدرجة الثالثة وتوفت في أحد مستشفيات مكة رحمة الله عليها. هذه أم. أنت وأنا الآن جينا هنا، هل أمك راضية عنك؟ هل أبوك راضي عنك؟ لا يجي يوم من الأيام تتمنى ريحتهم، ما هم، لا تتمنى تشوف الأرض اللي كان فيها أبوك، الأرض اللي كانت فيها أمك. هي رسالة جاية اليوم، بكرة، بعده، جاية لابد انك تتقبلها. اخوي واخوك ما يقدر يوصلها. ابوي ممكن لكن ما يقدر. يمكن خالك او المطوع اللي عندكم في الحي راح يجي يوم من الايام يقول لك يا فلان امك ماتت، يا فلان امك ماتت. هل عندك قدرة تستقبل الكلمة هذه؟ هل قدمت شيء لهم؟ هل في بر بينك وبينهم؟ هل يدعو لك يا رب اصلح واهديه، او يا رب لا ترده اذا خرج؟ انت تختار لنفسك الدعوات اما من اعمالك وافعالك. فاحمد الله على والديك، احمد الله على امك وابوك. وشوف من يتمنى والدين